أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء جميلة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا عجيب يا الله يا مجيب يا الله يا رؤوف يا الله يا معروف يا الله يا منان يا الله يا ديان يا الله يا برهان يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا محسن يا الله يا متعالي يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا حليم يا الله يا حليم يا الله يا كريم يا الله يا جليل يا الله يا مجيد يا الله يا حكيم يا الله يا مقتدر يا الله يا غفور يا الله يا غفار يا الله يا مبدئ يا الله يا رافع يا الله يا شكور يا الله يا خبير يا الله يا بصير يا الله يا سميع يا الله يا أولا يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا ولي يا الله يا مصور يا الله يا جبار يا الله يا حي يا قيوم يا قيوم يا الله يا قابل يا الله يا باسل يا الله يا مذل يا الله يا قوي يا الله يا شهيد يا الله يا مضي يا موتي يا الله يا مانع يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا وكيل يا الله يا كفيل يا الله يا ذو الجلال والإكرام يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الصالحين وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. النعمة. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت الرحمن الرحيم. اللهم إني أدعو إليك في هذه الحياة الدنيا وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتبعدني من الخير وإني لا أتكل إلا بنعمتك فاجعل لي إنك أعلمت وفي إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. لولا إذا دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. नामा बहुत बड़ी बरकतों वाला है। अल्लाह पाक हर किसी के नसीब में करे।
इसकी बहुत फजीलतें हैं। अल्लाह ताला जो मैंने कलाम पाक पढ़ी है अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर करे। जो गलती हो अल्लाह पाक माफ़ फरमाए। या अल्लाह पाक दुआए जमीला एलनामा हजूर पाक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से हमारे गुनाह माफ़ फरमा। या अल्लाह हमें सिराते मुस्तकीम पे चला। या अल्लाह हमारी जब हम लोग दुनिया खाने से रुखसत हो हमारी ज़बान पर बाक़ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम